نحب ناخذ رايكم اليوم بموضوع اللي هو غسل السيارات، يعني بالماطور وغسل السيارات مثل ما جاي تشوفون هاي الحالة اللي جاي يغسل بها صاحب السيارة. يعني شنو رايكم بهذا الشغل؟ هل هو شغل صحيح او خطأ؟ صاحب السيارة يقول انا مليت من السيارة، يعني يقول شفتها وسخة فقلت بدي انظفها، يقول بدي انظفها حتى لو تعطل واصلح، يقول انا لازم انظف السيارة. فاليوم سوى عليها حملة تنظيف وننتظر بعد ما يخلص هل السيارة تشتغل او لا. نشوف رايكم بالموضوع، تشتغل السيارة بعد هاي الاوبل تريل موديل 2011 او ما تشتغل؟ حتى قاعدة فيوزات غسلها، حتى العقل يذب عليها مي، يعني وكانما السيارة يريد ينتقم منها بالغسله. فآرائكم بالموضوع.